In 100 feet, turn right onto Hollywood Boulevard. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا متواجدين في لوس أنجلوس كاليفورنيا، ورايحين بإذن الله فرع من فروع الشركة العالمية للأثاث، شركة IKEA. IKEA تأسست من قبل إنفار كامبريد في عام 1943 كشركة سويدية صغيرة تبيع منتجاتها من خلال الكتالوج عبر البريد، واليوم صارت هذه علامة تجارية عالمية في مجال الأثاث المنزلي، وعندها مكانة كبيرة في قلوب الكثيرين. وهذا هو الفرع تاعها المتواجد في لوس أنجلوس كاليفورنيا، وهذه العلامة مشهورة بأثاثها المميز وتصميمها العصري. وثاني معروفة ايكيا بلي تبعث لك الأثاث بدون تركيب، ولازمتك انت تقوم بالتركيب تاعو كشغل راك تركب في اللعبة تاع الليغو. وهذه التقنية تخلي النقل تاعها سهل ويوفر عليك عناء تحميل. ومن عام 2008 وهي مصنفة كأكبر شركة تجزئة للأثاث في العالم، اللي تجاوز عدد الفروع تاعها 340 فرع في 43 دولة. إنفان كامبريد من بائع عيدان ثقاب، وذكا صار مالك أشهر متاجر الأثاث في العالم. شوف قصة النجاح ما تبداش من العدم. ومن أشهر المعقولات تاعو هي النائمون فقط هم الذين لا يرتكبون الأخطاء أبدا. شوف هنا تقدر انت تخدم الفوتاي تاعك، الديزاين اللي تحبه انت، ولي سايز كل طول والعرض والارتفاع والنوع ولا كولير، ودير لا كوموند تاعك هما يوجدوها لك. ما شاء الله على تطور. شوف ذيك الفكرة ما شاء الله. دوكا اللي عنده قجر زايد ما يزيدش يطيشو، يعلقو في الحيط ويحط فيه حوايج ديكور. واللي عجباته فكرة ولا عجبو أثاث معين يخلي لنا في التعليقات، وهكا نشوفو إلى نقدروا نوفروا هذا النوع من المنتجات في المحلات تاعنا ولا لا.
وهنا المستودع تاع الشركة هذه ايكيا. كي تشري حاجة تجي تهزها وحدك بلي شاريو ولا تحب يوصلوها لك هما. وهنا موفرين لك كل الوسائل باش تريح عندهم وتقعد وتطول وتشري براحتك. هنا طلبت الطبق هذا تاع السمك، سمك السلمون، بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو ولا خذيتوا فكرة من الافكار اللي تساعدكم في الديكور تاع المنزل تاعكم.